السلام عليكم، صباح الخير، j'espère que vous allez tous bien. اليوم عندنا هذا la Sandero Stepway. Client جانا على جال مفتاح تبحر وخاف يجوا من موراه يفتحوا له l'auto. Alors شادر جاب لنا nouvelle clé، قالنا programmو ليه هاد le nouvelle clé اللي ما يفتح ما يقفل. ايا وغادي نسوبريمو له la clé اللي تبحر له، bien sûr en utilisant Renault Link. Donc في le cas تاعنا حنا اش راح نديرو؟ راح نشوفو les clés اللي راهم عندنا. On va sélectionner le modèle اللي عندنا. حنا عندنا Sandero V42، نلقاوها تحت. Voilà، هذه هي. نديرو read PIN، ça va prendre un peu de temps. باش نديرو هاد العملية نشوفو المفاتح اللي عندنا. باش نديرو مور هاد la procédure نديرو un apprentissage تاع les nouvelles clés اللي عندنا. سما اش راح نديرو؟ راح نرومبلاسو la clé قديمة بهادي ال clé جديده، و clé اللي راهي يتمشى بها client دروك هادي تبقى ما نسوبريموهاش. سما نديرو apprentissage لهادي وهادي جديده. Concernant la clé قديمة هذيك راح تسوبريما carrément من la mémoire. Alors هنا اش درنا؟ درنا l'apprentissage تاع les deux clés اللي عندنا. Ce qu'on va faire, on va valider هاد la procédure تاعنا، disconnect. ايوا دروك غادي نسيو نوضو. بسم الله. كما غادي نشوفو هذا la première clé، c'est bon، هذا clé جديد تاعنا غادي نوضنا به. Voilà، نوض هي la clé تاعنا originale هذه الاولى. بسم الله، c'est bon.